اهلا بيكم في مطبخ التوفيق مع عم محمد. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده بقى هنحضر مع بعض غدا اقتصادي زي ما احنا متعودين مع بعض. هنجيب نص كيلو من القوانص اللي هي لحمه الغلابه، وهتعملي غدا وتغدي ولادك بفكره اقتصاديه وعلى قد الايد. اول حاجه انا جبت نص كيلو من القوانص، كان ب40 جنيه. ممكن تكوني انت محوشاها من الفراخ اللي بتجيبيها كل شهر، او ممكن تكوني شاريها نص كيلو زي ما انا عملت بالشكل ده. غسلتهم بدقيق بقى وليمون بالشكل ده ونضفتهم كويس. عندي هنا في الطبق التاني 3 حبات من الطماطم وبصلايه وقرن من الفلفل. هنعمل النهارده بقى غدا اقتصادي ومشبع، وهتغذي ولادي بفكره اقتصاديه وعلى قد الايد. يلا نشوف هنعمل ايه مع بعض. اول حاجه زي ما قلت انا غسله القوانص كويس، وجبت بقى البصلايه بتاعتي هقطعها، واقطع بقى الطماطم واقطع الفلفل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هقطع بقى كل الخضار ده وارجع لكم تاني. يا ريت بقى لو عجبك الفيديو وعجبك في النهارده تنوني بالاشتراك في القناه بقى، وتسيبي لي بقى كومنت يشجعني عشان اعملك افكار اكلات اقتصاديه وعلى قد الايد، وندبر ونوفر مع بعض. يلا بقى انا اكمل تقطيع الخضار وارجع لكم. خلصتهم بقى تقطيع، وقطعت كمان حبايتين بطاطس مكعبات بقى بالشكل ده، حبايتين كبار، حوالي نص كيلو من البطاطس في حله بقى على البوتاجاز. هسيبها بقى تسخن واحط فيها معلقه كبيره من السمنه. اول ما السمنه تسخن هنزل البصلايه احنا قطعناها مع بعض بالشكل ده. طبعا غدايا النهارده سهل وسريع وعلى قد الايد، وجبه اقتصاديه متكامله يعني. هتاكلي ولادي اكله متكامله من الخضار بقى، وجبه اقتصاديه وعلى قد الايد. جربي بقى الاكله دي بجد هتعجبك. هفضل بقى احمر في البصل لغايه تدبل معايا. انا عايزه البصل تدبل معايا بالشكل ده. هفضل اقلب فيها بقى. اول ما البصله دبلت معايا بالشكل ده خلاص بقى هي عندي هنا دبلت خلاص. هنزل عليها بالقوانص. طبعا انا غسلتها، انا غسلاها كويس، انا مش قطعتها، انا مسويها زي ما هي سليمه بقى بالشكل ده. هفضل اشوح فيها برضو مع البصلايه تشويحتين كده بالشكل ده. غدا النهارده هتعملي بقى في نص ساعه مغذي ومفيد لولادك كمان على قد الايد بالشكل ده. شوحهم بقى تشويحه، وانزل عليهم بقى بالبهارات. حط عليهم بقى معلقه صغيره من الفلفل الاسمر، معلقه صغيره من السبع بهارات، واظبط لها بقى الملح بالشكل ده. طبعا القوانص مفيدة جدا وكمان سعرها رخيص، يعني الكيلو ب80 جنيه. هتجيبي نص كيلو على نص كيلو من البطاطس وهتغدي البيت كله، وجبة متكاملة. جربي بقى الفكرة دي يا رب تعجبك. هنزلت بقى بالملح والبهارات، هديها بقى تشويحة كمان بالشكل ده. قلبهم بقى مع بعض كويس، لازم القوانص تتقلب عندي مع البصل بقى بالشكل ده. قلبتهم بقى بالشكل ده، سبتهم حوالي 5 دقايق مع بعض كده. بعد كده هنزل عليهم بحبتين الطماطم وقرن الفلفل اللي احنا قطعناهم بالشكل ده. هنزل بقى بيهم واقلبهم بقى مع بعض كويس. اقلب بقى الخضار بقى يعني مع القوانص بقى بالشكل ده والبصل تقلبتين بقى بالشكل ده، واسيبهم حوالي 5 دقايق برضو مع بعض بالشكل ده. بعد ما سبتهم حوالي 5 دقايق هنزل عليهم بقى مكعبات البطاطس اللي احنا قطعناها مع بعض. طبعا حوالي نص كيلو من البطاطس انا مقطعها مكعبات بقى بالشكل ده، وهشوح كل ده مع بعض كويس تقلبتين بقى مع بعض بالشكل ده. وجبة متكاملة بالشكل ده. وهنزل عليهم بقى معلقتين كبار من صلصة الطماطم. دي صلصة بيتي انا عاملاها، لو عندك صلصة جاهزة ممكن تحطي معلقتين برضو متوفر عندك يعني اشتغلي بيه. واقلبهم بقى مع بعض كويس يعني ايه، وهنزل عليهم بنص كوباية من المية واسيبها لغاية بقى ما تستوي مع بعض يعني تاخد غلوة. سيبها بقى تغلي بقى دلوقتي بعد ما نزلت عليها بنص كوبايه من الميه. وطبعا هظبط لها الملح، لو يعني هدوقها لو محتاجه ملح هظبط لها بقى الملح. هغطي بقى عليها واسيبها تاخد غلوتين، هي ما بتاخدش حاجه وبتستوي على طول بقى بالشكل ده. قلبتها مع بعض كويس بقى، هغطي واسيبها تاخد غلوه زي ما قلت. عندي هنا بقى سبتها تاخد غلوة بالشكل ده. هنقلها بقى على عين تانية يعني واسيبها على نار متوسطة تستوي. دلوقتي هعمل معاكم شوية بقى رز جنب الأكلة دي. أنا هعمل رز النهاردة بلسان العصفور، لو عايز تعمليه بشعرية اعملي، بس أنا كانت الشعرية عندي خلصانة فعشان كده ايه يعني هعمله بلسان العصفور برضو بيكون طعمه جميل جدا. جبت
حوالي 3 معالق كبار بقى من الزيت، نزلت عليهم يعني بحوالي كوبايه من لسان العصفور لحد ما حمرتهم بقى بالشكل ده، وهنزل عليهم بالرز بقى. بس طبعا انا غسلاه كويس، اعملي الكميه يعني اللي تناسبك حسب عدد افراد الاسره. هشوح بقى الرز مع لسان العصفور بقى كويس بالشكل ده. انا فضيت كل اللي في الطبق يعني عندي. هشوح بقى كل يعني الرز مع لسان العصفور بالشكل ده. جربي بقى الرز بلسان العصفور بجد بيكون طعمه بجد جميل جدا. وعندي بقى هنا البطاطس بتستوي هي يعني بالقوانص في الحله التانية بالشكل ده. هنزل بقى اظبط له بقى الملح بعد ما قلبتهم كويس مع بعض. هنزل عليهم بقى بالميه، طبعا احنا متفقين مقدار الميه مقدار عقله صباع بالشكل ده. اقلبه بقى واغطي بقى عليه. اول ما الرز يتشرب الميه هقلبه تقليبه وهدي عليه النار واسيبه لغايه بقى ما يستوي معايا. هغطي بقى على الرز بالشكل ده. هنشوف بقى يعني عندي البطاطس والقوانص بقى استوى ولا لسه. هي يعني ما شاء الله بتفور بقى بالشكل ده. خلاص بقى تدخل بقى في السوا معايا. شايفين شكلها بجد وجبه جميله ومغذيه ومفيده وكمان موفره وعلى قد الايد بالشكل ده. هسيبها بقى تكمل سوا معايا. ههدي عليها النار واخليها نار متوسطه واسيبها تكمل سوا. وعندي هنا بقى الرز خلاص بقى اتشرب بقى يعني بالشكل ده. هديله بقى تقليبه وهدي برضو عليه النار واسيبه لغايه ما يكمل سوا. ما بياخدش وقت وبيستوي على طول. زي ما قلت غدانا النهارده في نص ساعه بكون مخلصاه. وجبه متكامله. جربي بقى الرز زي ما قلت بسهل العصفور هيعجبك جدا بالشكل ده. هغطي بقى عليه واسيبه بقى يكمل سوا. بعد ما يستوي بقى نشوف الاكل مع بعض بالشكل ده. ده شكل الاكل بعد ما استوى. ما شاء الله الرز مفلفل وجميل. وعندي هنا البطاطس يعني والقوانص استووا. وجبه سهله وبسيطه وعلى قد الايد. شايفين شكلها بجد مغذيه جدا. جربيها بجد هتعجبك. يا ريت بقى عجبك الفيديو تنوريه بالاشتراك في القناه بقى وتسيبي لي كومنت يشجعني عشان اعمل لك افكار اقتصاديه وعلى قد الايد.